السلامة، بصحة جيدة. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم فيديو جديد معكم زهيره، ديما كنقاسم معكم فيديوهات يعني خايبين وفيديوهات زوينين. وكما كتشوفوا انا غنكملش معكم الفيديو اللي فات ديال القصة. انا اضطريت انني نجي للبلاد مع واحد السيد من العائلة، يعني الزوج ديال خالتي، هو مسكين ضاع الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار. وقلت يعني نشرح لكم ونقول لكم السبب اللي خلاني انني نجي للبلاد. ايوا وصراحة بقى فينا، ولكن هادشي اللي بغى الله دا ما عندنا ما نديرو، والله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار يا ربي. وبغيت نشارك معكم هكا الاجواء ديال البلاد ونوريكم، يعني جينا لقينا الشتا قدامنا وداك، وجيت غير نهار وغادي نرجع، وبغيت ندير نصور معكم شي فيديو هنا وخليكم معايا. وكما كتشوفوا ها انتم الاجواء ديال البلاد، الله الا الشتا تطيح ويعني الجو زوين، الله الا الجو زوين ديال البلاد والشتا كطيح نيت، لقينا نيت الشتا قدامنا. وما كتبش نصور لكم عند العائلة ديال الجنازة، يعني لقيت تما ما تقدرش تشوفوا داك يعني المنظر، يعني مساكن بقى فيهم الحال الله يصبر خالتي ووليداتو مساكن، والله يعطيهم الصبر صبر الصبر الصبر، والله يصبرهم. صراحة كان انسان مزيان، ولكن ربي بغى ما عندنا ما نديرو، واخا ما تصدقناش انه مات، يعني ما كان مسكين لا مريض لا والو، تخنق هكا مع ديك 3 ديال الليل، داو لل clinique. مني داو لل clinique مع 3 مع 12 قالت جات خالتي بغات تشوفو، نيت كان كيتواجد في clinique في كازا، جات بغات تشوفو قالوا لها راه مات. والله ما تلقينا الخبر، انا تلقيت الخبر انني تنقرص في ديك الرفيس، راكم دابا تشوفوا الفيديو راه كملاتو معكم غير سناء، قلت لها صافي صافي، شديت انا الطريق وجيت. يعني تصدمنا بلي انه مات، يعني ما كناش متوقعين انه يموت، ولكن ما عندنا ما نديرو، ربي بغاة داه، الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، واخا خلى يعني بلاصتو كبيرة في القلوب ديالنا كاملين، ولكن ما عندنا ما نديرو، هذه هي يعني سنة الحياة. هذا هو يعني اي واحد، يعني كل واحد مولا نوبه كيتسنى النوبة ديالو، وغير الفراق صعيب يعني باش انه الواحد يتقبل ان الانسان ملي كيموت يعني الفراق صعيب وصافي. وهادشي اللي كاين البنات، وغنشارك معكم هكا هاد الاجواء، ولكن ما كنتش نشارك معكم تمانية، ما قدرتش نشارك معكم الاجواء تمانية. كما كتشوفوا يعني الزوجة ديالو راه مسكينه لان لحد الان مصدومة، وليداتو الله يصبرهم والله يعطيهم الصبر يا ربي. وخليكم معايا دابا، انا راني جيت للدار، غادي غير نجمع حويجاتي وغادي نشد عاوتاني الطريق، غادي نمشيو. يعني راه جيت غير نهار كما كتشوفوا بنتي كتقرا وخليتها يعني مع خالتي ومع سناء، هو جيت غير هاد النهار. المهم راني جيت صبرت خالتي ووقفنا معاها مسكينه، واش غادي نديرو، الله يصبرها. هادشي اللي كنتمنى ليها الصبر، انها تصبر وتشجع وتقابل وليداتها، وليداتها باقيين صغار، والله يصبرها وصافي. المهم البنات انتو كما كتشوفوا ها الجو ديال البلاد، وتبارك الله الشتا تطيح، يعني كتصب الشتا. راني انا دابا تنصور معكم الشتا كتنقط، الجو زوين والله. صراحة انا كنت باغا نجي يعني ماشي في هاد الظروف انني نجي للبلاد، والله ماشي في هاد الظروف، كنت باغا نجي يعني في شي ظروف ما احسن، ونصور معكم ونفرح معكم وانتم تفرحوا معايا، ولكن ما كتبش يعني اني جيت في هاد الظروف ويعني داكشي بالمكاتب. والمهم قلت علاش لا اللي ما نصورش معاكم ونوريكم يعني الاجواء ديال البادية والجو كيفاش داير. المهم الطبيعة، هانتو ها هو الزيتون، وراه هما الدجيجات ديالنا راه هما فين سارحين. المهم راه مازال ما كاين لا ربيع لا والو، يلا الناس تيحرثوا دابا كاينيه. والمهم الناس راه دابا ملي صبات الشتا راه كلشي فرحان، ولكن الحمد لله انها صبات الشتا وغادي يحرثوا، وان شاء الله يجي الخير يا ربي، والله يرحمنا ويزيدنا من عنده ويعطينا من فضله يا ربي. وهادشي اللي نتمناو، هادشي اللي كنتمناو، ويجي الخير ويجي داك، ونصور معكم كاع الاجواء البنات، ونصور معكم كل شيء ان شاء الله في شي يعني في شي حاجة ما احسن، يعني ماشي في هاد الظروف انني. المهم غير بغيت نشارك معكم، يعني قلت نشارك معكم مني انني في البلاد، ندير معكم شي فيديو، داكشي علاش قلت نشارك معكم شي فيديو. المهم ونقول لكم كيفاش يعني شنو تلقيت الخبر وكيفاش تجيتو. المهم راه خليت سناء يعني والله ديك الرفيسه اللي صايبت راه ما كليتش منها صراحة، كنت كنصايب فيها ملي جاني الخبر صافي في البلاصة جيت. ايوا قلت تاكل الواحد ياكل ما قسم لي الله، صراحة الواحد ياكل ما قسم لي الله، والواحد يعني من هنا لغدا الواحد ما عارفش شنو اللي غيوقع وشنو الخبر اللي كيتلقى، يعني داكشي بيد الله. ايوا الحمد لله، الحمد لله، هادشي اللي كنتمناو، الحمد لله والشكر لله. يعني اللي عطاها لينا ربي مرحبا بها، ما عند الواحد ما يدير، ما عندنا ما نديرو، ولكن الحمد لله ربي تيدي المؤمن وتيدي، يعني ربي كيبغي داك الانسان. حنا كنقولوا داك الانسان مزيان وهذا الشيء، ولكن ربي كيبغي داك الانسان المزيان وداك الانسان اللي تيكون يعني ما تعمرو ما جرح شي واحد، ما عمرو ما ديما تيقول لنا، يعني داك الانسان ما عمرو ما قال فينا شي كلمة خايبة. يعني واخا انا ما تنشوفوش بزاف، ولكن المهم ملي كنشوفو هكا في البلاد داكشي تيجلس معانا المهم، ولكن صراحة نعمه، نعمه الانسان، نعمه كان، نعمه الزوج، نعمه الاب، نعمه كل شيء. يعني البنت ديالو الكبيرة مسكينه كتقول لي انا لحد الان مصدومة، ما توقعتش، يعني ما لحد الان صدمة. قالت لي ما مستوعباش بلي انه بابا مات. إيه ولكن قلت لها صبري، ربي بغاة، ما عاد الواحد ما يدير غير الصبر، الصبر ربي كيعطينا اننا نصبروا، هادشي اللي كيعطينا ربي، كيعطينا القوة ونصبروا. وشحال من واحد نيت كيضيعوا ليه يعني الاهل ديالو، والله يرحم الجميع والله يغفر ليهم والله يجعل ليهم باب من ابواب الجنة يا ربي يا ربي. هادشي اللي كنتمناو في هذا النهار الكريم والمبارك، نيت تطيح وكل شيء ومات في هذا النهار الكريم، وهذا النهار نيت دايرين لي مساكن العشاء. والمهم لا لقيت كيفاش يعني نصور معاكم غنصور، ما لقيتش كما كتشوفوا راه ما غاديش نصور. المهم يلا، المهم غادي نقول لكم من هنا، غنقول لكم السلام عليكم. الا لقيت كيفاش غادي ندير معكم فيديو تما، يعني انا دابا غادي نمشي، كنت في الدار ديالي ودابا غادي نمشي، غادي نرجع عاوتاني لدار الجنازة. ديك الساعات لقيت كيفاش نصور معكم غنصور معكم البنات، وما لقيتش يعني راه ما غاديش نصور. كما كتشوفوا يعني داك الجو حتى واحد ما يقدر يشوفه والله القاسم. يعني الزوجة ديالو لحد الان مصدومة مسكينه، ما تتهضرش، ما مسكينه ما صابراش صراحة، ما صابراش عليه. ولكن كنقول لها من هاد البلاصة الله يعطيك الصبر، الله يعطيك الصبر ايوب يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. هادشي اللي كنتمنى لك يا خالتي، وهادشي اللي كنتمنى لك، وراه كاع بقى فينا وكاع كان عزيز علينا وكاع صدمنا بما ماتوا، ولكن ما عندنا ما نديرو، قدر الله وربي بغاة، ما عاد الواحد ما يدير. والى هنا البنات غنقول لكم السلام عليكم، حتى نرجع ثاني ونشارك معكم فيديوهات اخرين وروتينات جداد، وتكون عندي طاقة ايجابية وتكون عندي القوة باش غنصور معكم ان شاء الله، وغنصور معكم البنات. يلا بالسلامة عليكم.